مستمعين جو، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في عدد جديد من واش l'artiste، le rendez-vous اللي يرجع لكم هكذا كل اربعاء من الساعة حتى 11 تاع الليل، ساعتين وحنا نهضروا ونتحاوروا مع الفنان اللي تخيروا، اللي تحبوه واللي تعشقوا فيه واللي يولي ما عنده حتى سر بالنسبة لكم. oui، parce que حنا كي نتلاقوا مع فنان ما نهضروش على وقتاش بدا في الموسيقى ولا علاش غنى هادي ولا كيف هادي يخدمها ولا شكون اللي خدم له هادي ولا شكون كتب له. لا، حنا ندخلوا في حياته ونقصروا parce que généreusement il voudra peut-être nous raconter des anecdotes، يحكي لنا على بعض الامور، يحكي لنا على كذلك علاش غاب علينا وتوحشناه وخلانا بلا به. حنا على كل حال هذاك الوقت خلانا كيما الحوت كي يخرج من الماء يبقى يموت. حنا في ذاك الوقت كيما كانش هو حنا متنا تاع الصح، متنا في الفن، متنا في la création، متنا في الهضره، في الكتابه، في الشعر، في الموسيقى، في الفن الحقاني كيما نحبوه حنا، كيما كان هو علمنا باش نتعلموا الراي ونسمعوه نقي مع كاع الناس اللي يحبهم واللي نحبوهم. حنايا في هذه الاشياء رايحين نعاودوا نكتشفوا فنان اللي توحشناه وخلانا شحال من سنة وحدنا، enfin حتى ولا كان زعما كي تعاودوا تشوفوا خلانا عامين ثلاثة برك، بصح بانت لنا طويلة على parce que والفناه والفناه. كان هنا جا كي لحق الخطرة الاولى لحق كي تسونامي، هو وديك الجماعة اللي كانت معاه في ذاك الوقت، مع غناه، مع الفن النقي كيما نحبوه. et puis bah là il revient ولا في 2019 avec un nouveau single bien sûr. عاود فطن في un projet شباب بزاف اللي خلانا قلنا بلي مازال واقف، مازالو قادر ومازال يزيد يدير اكثر من هذا الشيء. السيد ما طاحولوش كما يقولوا في البالون، مازال الصباط راه غاية ما علقاش، قال لك ما نعلقش الصباط انا نخليه عندي. en tous les cas في هذه العشية انتم راكم تسمعوا فينا راح ندوقوا الراي كما تعلمناه وكما كبرنا عليه كي كنا صغار مع الناس اللي داروه تاع بصح، ونزيدوا نهضروا justement على المسار ديالو. في هذه العشية عندنا الشرف ونقدر نقول باللي الشرف، انا اللي تلاقيت بزاف فنانين في حياتي ودرت حصص كبيرة سواء في la télé في راديو. اليوم c'est un honneur pour moi وراح نكبر بزاف parce que كان عندي الحظ وعندي الشرف ان نستقبل في هذه العشية عباس ولا الشاب عباس. يا روحوا ليها وعايروها بالدلبة واش بدلتيني ماما هي الميمة عمري ما نبراش وعوار في الكذابة ويا ضراري عمري ما نبراش عوار فيك لعابة. حنا تاني تعمر قلبنا واحد الوقت وبغينا نقولوا له روحوا ليه وقولوا له ولي للغنيه ولي للموسيقى parce que رانا مسحقينك وباغيين نسمعوك. بصح كي راح هو كثروا همومنا و à part هو ما قدرنا نبغوا واحد اخر وحنا 100% نبغوه، وكاع واش دار وكاع واش سمعنا كنا عشناه évidemment في كيما يلزم الحال في بداية السنوات تاع 2000، يعني باش نعاود نرجع quoique هو c'était bien avant، mais كي الجزائري كيبدا réellement يبوجي يشطح يغني ويعاود ويعشق carrément على غناه c'était في les années في début تاع les années 2000. ومعنا شاب عباس. عباس كي راك ça va؟ alors ما عرفت نقول لك شاب parce que شاب مازالك شاب على كل حال، راك jeune، بصح la carrière تاعك tellement كبيرة نحشم نقول لك شاب يعني. عباس direct. عباس direct. كي راك داير؟ مرحبا بك على جو. merci beaucoup، merci beaucoup على l'invitation. ان شاء الله نفوتوا سويعه زينة ان شاء الله. والله je suis super content de te recevoir، راني ميت سعادة يعني parce que j'étais jeune aussi، كنت étudiant ورحت وكنت animateur de club de vacances وشطحت على موسيقتك وتلاقيت des artistes جدد اللي كانوا يسيو رواحهم على la scène، كانوا يعاودوا غناك، وتلاقيت des DJ اللي لعبوا غناك. donc du coup c'est une génération complète يعني اللي بالك مازال ما يعرفوهاش ولا ما اكتشفوهاش les jeunes اللي راهو في عمرهم اليوم 20 سنة. كي كان عباس déjà حاكم le devant de la scène كانوا مازال ما زادوش هاد الصغار يعني اللي راهو في عمر 20 سنة اليوم. والله يقدرنا ان شاء الله باش نزيدو نكملوا ان شاء الله. parce que c'était le grand retour تاعك، ال retour تاعك كان ولا العودة الكبيرة ديالك كانت في 2017، c'était في le grand projet تاع كوك ستوديو وين كان التسجيل تاع le titre تاع هاد الشيء اللي نبغيها تاع خالد، et c'était avec موك صايب تما اللي عاود شفنا ال retour ديالك. quoique في 2014 y avait كانوا كاين y avait des choses، 2010 كان كاين عفايس، في 2009 2007 2006 يعني في ديك السنوات كان y avait de belles collaborations، كاين les singles تاعك، كاين العمل اللي درتو مع التاج الله يرحمه ويوسع عليه، justement نعاود نرجعوا على هذا الشيء. mais 2017 فطنوك ولا عاود انت فطنت، c'était difficile pour toi؟ كان صعيب ليك باش تعاود تقبل ال projet وتعاود تولي في هذاك تاع كوك ستوديو؟ Non, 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 pas du tout. انا ما bon un projet كيما هذاك ما تقدرش ما تكاجيش فيه. bon c'était هذاك le projet، شفت كي داير كوك ستوديو، شفت l'orchestre ما شاء الله كي داير. امين دحان. امين دحان مايسترو bien sûr اللي نشكره بالمناسبة. bon déjà امين دحان هو اللي عيط لي l'émission هذيك، هو اللي اتصل بيا قال لي voilà عباس اش كاين اش كاين، قلت له يعطيه الصحة parce que عاود تفكرك. bien sûr bien sûr bien sûr. ايوا، وكما كان الحال ودرنا رحنا فيلمينا وشت الاغنيه، الحمد لله عجبتهم كاع الناس عجبتهم، والحمد لله. بروحي ما نكذبش عليك، انا ما كنتش نقارع زعما باش الاخر، parce que la chanson déjà كانت قديمة ومغنيه بكري كاع، هي مولاها c'est هواري مرساوي. Oui, effectivement. Avec محمد مغني l'arrangeur، نوجه لها تحية ثاني، c'est un grand, grand des grands. وعاودها خالد. عاودها وخالد. هيا دوك انا قلت انا زوج عمالقة كيما هذه غناوها كلشي، تعاود تغنيها انت في 2017، بانت لي شويه. من بعد شاولا هي زعما la chanson زعما ندير فيها غايه. Bon, la chanson déjà شابه، plus l'arrangement ثاني ما شاء الله، le son. C'était امين دحان ولا؟ Voilà, oui, bien sûr, bien sûr. L'arrangement كاع شباب، le son شباب، l'image شابه، تما كل حاجة كانت في بلاصتها وسي هذه هي. Alors justement, c'est que حنا في هذاك الوقت كي عاود اكتشفناك في كوك ستوديو ولا اكتشفناك في هذاك le projet بهذه الاغنيه، c'était le grand retour، وبزاف bon génération جديدة اكتشفتك، عرفتك. كاين اللي ما يعرفش التاريخ ديالك وما يعرفش موسيقتك، هذاك بدا يحوس وعاود بدا يطلع وبدا يفهم باللي finalement هذا انسان عملاق اللي راهو هنا وقدام jeune اللي كان عاد جاي للدنيا وجاي للموسيقى اللي هو موك صايب. Mais en même temps حنا les anciens ولا حنا les fans ولا الناس اللي كبرنا على غناك قعدنا نسقسيو وين كان، شا صرا، qu'est-ce qui s'est passé، علاه ما زادش بان في هذا الوقت ولا هذا la période كاع. شوف خويا، باين راك باغيني نصارحك. دروك la génération تبدلت، ما نكذبوش على روحنا. نجم تقول بلي le style du راي تبدل. C'est vrai، كاينه منها. راك فاهمني، le style du راي تبدل. درك انا كيما تقول لي انت انا عقلت عليك منا و ma jeunesse وكنت نسمع غناك ومنا، دروك ما نجمش نكون في حاجة في un couloir انا بديت به ومازالني به، نعاود ندور couloir واحد اخر، ما نقدرش. صافي ما تقدش ما كنتش قادر تركب في هذاك الراي اللي راهي ندردو. صحيت، هذه هي. بصح انا par exemple انا واحد ولا من الناس من la génération تاعي، encore une fois نهضر على هذا الشيء والمستمعين تاعنا راهم يكتشفوا علي دادو، انا parfois y a des moments وين نقعد ونلومك، نقول عباس علاه راح وخلى ال vide باش الناس واحد اخرين اللي راحوا في راي واحد اخر اللي ما عندوش علاقة مع اش كانوا يديروا هما، parce que génération تاعك راحت. عباس رحت انت، راحت خيره مع من خدمت بزاف، ما بانتش بزاف، بانت خيره، bon صح elle avait des problèmes de santé. جنات زادت كيف كيف راحت، ما بانتش. تما البلاص قعد بلال قعد وحده يدابز، ما كيما وحده ما قدش. نصرو قاعد في ماريكان راح كاع جبد روحه. حسني الله يرحمه مات، داوه لنا. Donc du coup قعد ال vide في الراي لما ولا الراي تاع كباريات، quoique كان toujours تاع كباريات بصح ماشي كيما راه دركا. إيه justement ديك قلت لي على الهضرة هذه بكري، حنا كنا نفرزوا، كنا الغنى اللي نغنوه باش الناس تسمع حاجه، وهذيك حاجة واحدة اخرى. يعطيك الصحه. دروك هما لا، هما كلشي داروا في خطره، فاهمني؟ ثم حاجة اللي يديروها اللي يسمعوها واللي يسمعوها اللي famille، لا مش كيما هكا، الا كل حاجة بلاصتها. حنا بكري كنا كي ندخلوا ستوديو مع التاج الله يرحمه. الله يرحمه ويسالي. قسما بالله كان كي يكتب la chanson ما كانش كلمة هكا تفوت هكا، قال ما يقولوا عليها والو. عباس هذه يشاورني يقول لي عباس ما يقولوا عليها والو، ولا التاج لما فيها ما لا راك شكيت فيها غير نقلعوها من دروك وصاي. هذه غير كلمة ولا حرف. دروك كي تقرا اغنية complète ما تلقاش فيها كلمة اللي تقولها هي كلمة شابه. C'est vrai، عندك الحق. الله غالب، الله غالب. Alors justement هضرت على التاج الله يرحمه ويسعده، كان انسان خدمت معاه انت بزاف بزاف، pratiquement كلش. كاع les succès تاعو، كاع les succès تاعو، كاع déjà le premier succès تاعي مع 100% نبغيك. كنتو قراب، vous étiez proches، والوفاه تاعو ولا le décès تاعو ولا disparition تاع التاج يعني بعداتك شويه. هذه سبب من الاسباب اللي بعداتك شويه. Voilà، هذا هو نيشان. Tu l'as un peu، ماشي un peu mais beaucoup mal vécu يعني وين. Mais c'est vérité. شوف شوف يا اخي، الصراحة الانسان يقولها، parce que علاش انا وتاج الدين كيما تقول انت on était très proches، كي شغل كنا نخدموا مع بعض، كان هذاك l'envie تاع خدمه، وكان كي شغل يعرف عباس شيء اللي قلة عباس طاير، كي طاير اللي يخدم كوستيمات كي يدخل عنده يدير لك هكا، صاي فلان، صاي خويا، باين costume تاعه، طاك طاك يخطك costume، كي تخرج يقول لك هذا ال costume من جبته. C'est comme ça تاج الدين، il était comme ça. تاج الدين كي يعطيك une chanson par exemple، يجيبوا له غنية يقول له جبناها لفلان، يقول لهم لا ما تخرجش على فلان، تخرج على عباس، انا على بالي بلي يخرج، وعباس نعرف بلي يدير بها ال buzz هذه، وماشي خطره ماشي جوج ماشي ثلاثه. و des fois غنية انا نجيبها يقول عباس شي تاعك. اختك. واه ما ديرهاش. ما تجيش. ماشي من الكلمات، لا كلمات نظيفة وكاع وغنيه وكل شيء، يقول لي ما هو parce que en même temps اسمح لي عباس ديالك. شغل حفظني، شربني شربني، صاي راك فاهمني، شغل على بالها عباس هو عباس les capacités vocales، عباس حلاوة قرزي عباس، voilà كلش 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 على بالها عباس. قلت لك. كي شغل تكون عندك l'auto وعلى بالك فيها. هذه هي، هذا هو ال point fort اللي كان عندي، ربي يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه ويوسع عليه. Alors من 100% نبغيك، le dernier single اللي خرج في 2019 مع سكاي برود، مع طارق حشمان. يعطيه الصحه، merci beaucoup parce que كان بعثوا لنا en exclusivité، كنا حنا جوزنا على جو حنا الاولين carrément، c'était ممثلة فاشله. C'est ça. Donc من واش سمعنا les premiers temps حتى لدركا، c'est vrai que 2019 الموسيقى تبدلت شويه، les arrangements تبدلوا شويه، y a une maturité quelque part artistique في هذا الشيء par rapport باش بديتو musicalement. هنا عباس، on a l'impression que t'es en train de passer une étape جديده، تما راك فت ولا راك حبيت تقلع une étape جديدة في الموسيقى، un peu plus mûre، plus mature و Sûr. نحسوها par rapport لواش سمعنا كاع واش درت. Sûr. Je peux sortir كاع discographie ديالك، mais هاد le titre complètement différent على كاع واش درت في la carrière ديالك. C'était le recul، زعما fait un recul باش نقصت مليح ولا عاود وليت شوية اللور ولا خممت ولا؟ شوف، لا، j'ai pris une décision، هاد la décision ديتها que ما يلقليش نحبس. يعطيك الصحه. هذه. Mais au grand bonheur des fans تاعك، au grand bonheur لينا حنا. وان شاء الله كاين، ان شاء الله مع سكاي برود، ان شاء الله مع خويا طارق مازال كاين جديد وكاين صوالح شابين، انا نبروميهم، voilà. كاع les rôles اللي لعبتيهم، حتى ال rôle ما خرجش عليك، انتي زعما البطلة فيهم، سعد الميدان خاطيك. كاع les rôles اللي لعبتيهم، حتى ال rôle ما خرجش عليك، انتي زعما البطلة فيهم، سعد الميدان خاطيك، سعد الميدان خاطيك. كاع les rôles اللي لعبتيهم، حتى rôle ما خرج عليك، انت زعما البطلة فيهم، سعد الميدان خاطيك. كاع les rôles اللي لعبتيهم، حتى rôle ما خرج عليك، انت زعما البطلة فيهم، سعد الميدان خاطيك، سعد الميدان خاطيك. لا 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 لا. Allez مستمعينا، كنتوا سمعتوا ممثلة فاشله، le nouveau single ولا جديد تاع شاب عباس ولا تاع عباس اللي خرج في 2019 سكاي برود. Alors les paroles، musique تاع احمد حمادي. حمادي. Bah oui، évidemment، et puis l'arrangement تاع مروان طبال اللي راهو l'arrangeur تاع هذا الوقت، c'est l'arrangeur اللي يعني راهو tendance في هاد اليامات، qui fait du bon boulot، يعطيه الصحه، excellent. دار في استوديو ارابيكا، هذا الاستوديو مع امين تركي في الميكساج، يعني ماشي زعاقه. Mais c'est ça، باش دير حاجة شابه يليق يكون الناس اللي يعرفوا، الناس اللي يكونوا شابين déjà، يعرفوا الخدمة تاعهم، كل واحد يخدم خدمته، هذه هي. وكي يكون un entourage شباب، راك فاهم، كي يكون un arrangeur مليح، un parolier يكتب مليح، استوديو شباب، le son شباب، les mixes مليح، هذيك الخدمة تبان وتكون la voix ثاني. مش نهضر على روحي، نهضر كاع les chanteurs، زعما يليق l'ensemble يكون شباب، يليق toute une équipe. C'est vrai. هذا هو ال projet باش يبان، هذه هي. Alors بنت انت في واحد la période وين كان génération ثاني لاباس بها في الموسيقى، يعني y avait كانوا les meilleurs، ماشي لاباس بها، les meilleurs. Ça كانت une génération، كان une jeunesse، parce que la jeunesse هذيك اللي كانت défendait الراي الجزائري، mais بطريقة جديدة مختلفة على واش كنا نسمعوا بكري عند خالد ولا عند حسني ولا الله يرحمه والزهوانيه والاخرين اللي داروا الراي تاع بكري، صحراوي، فضيلة والاخر. لحقت انت، c'était la génération تاع كان حسن، c'était aussi la période تاع حسن، y avait رضوان. حسن، رضوان، y avait Dauphin، جلول. Y avait سمير، شاب سمير. بلال، شاب سمير تاعنا، y avait يا ناني، كان y avait beaucoup beaucoup beaucoup، كانوا بزاف. كان ثاني عز الدين الله يرحمه. كان المازوزي. كان المازوزي، عز الدين الله يرحمه aussi. كان. كانوا y avait beaucoup de chanteurs. وفي الاسماء النسوية كانت جنات، كانت كان خيره. جنات، خيره، bon هذوما اللي كانوا دايرين buzz ذاك الوقت. Oui. Bon، زهوانيه ما نهضروش عليها parce que زهوانيه قديمة زهوانيه. Voilà، هذاك على génération اللي زعما اللي انا نهضروا عليها. Y avait جنات وخيره، هما اللي كانوا. وفي ذاك الوقت. ومن بعد جات دليله وجاو. Oui، donc هذيك la génération. La génération تاعنا c'était جنات وخير. و bizarrement c'est que دليله كي جات على الطريق تاعكم، ومن بعد c'est parti directement sur بعض الامور. Bon، من بعد هي ولات دركا، يعني هي ولات، خرجنا nouveau single ça fait سيمانه، نعاودوا نهضروا عليه ولا كاش نهار حتى هي نستقبلوها ونعاودوا نتحاوروا معاها على هذا الشيء. Alors tiens، مادام نهضروا على ال parcours ديالك، du moment qu'on parle de musique وهضرنا على الناس اللي تلاقيتهم، كاين اسماء كبيرة خدمت معاها انت، كاين اسماء كبيرة في الموسيقى، même si c'est تاج يعني هو ال seul اللي مع من خدمت بزاف وخدمت la majorité تاع les produits ديالك. اليوم fait de travailler مع مروان تبال، تخدم مع des paroliers اللي كيما احمد حمادي، l'exigence تاعك نتايا مع avec l'expérience اللي عندك في الموسيقى وين ولات؟ من غير يعني le son، studio هايل، les paroles نقيين، موسيقى مليحه، mais عباس ماشي فنان تاع اعطيني برك وخليني نخدم. لا، impossible. انا كل جيت كيما هكا، كل يوم نعمل لك 10 اغنيات. هاد les chansons اللي يعمروهم دروك، في النهار نقيس لك 10 نغني لك. لا، انا ماذا بيا déjà la chanson اللي نحسها انا الاول، déjà اللي تعجبني انا الاول، عاد باش و déjà قبل ما نغنيها نسمع الناس، est-ce que شوف لي هادي، ونسمع، وما نسمعش des connaisseurs، نسمع زعما les connaisseurs، bon des connaisseurs c'est obligé، mais نسمع الناس هكا اللي bon نحس بيه يعرف غنى، قال يا راه هادي منا منا منا، وعاد كي تعمر اغنية دير حاجة شابه وسيده ما كان. Alors parmi les plus belles collaborations تاعك ولا les duos اللي درتهم، c'était la période اللي خدمت مع خيره. خيره، y avait une grande complicité artistiquement في الموسيقى، كانت complicité كبيره، texte كان مواجد مخيط sur mesure كما قلت انت، mais humainement كانت كاينه complicité كبيرة يعني. نقول لك علاش. Bon خيره، bon هذاك الالبوم تاع خيره هذاك خدمناه، le duo خدمناه عند توفيق بوملاح. Voilà، وانا ديك l'époque كنت نعمل مع تاج الدين الله يرحمه. الله يرحمه. نعمل معاه، درنا الالبوم تاع كتر همومي اللي فيه وليت solitaire. Alors déjà l'éditeur الله يرحمه جلالي سان هاوس قال لي: يا ودي عباس، نديرو ديو مع خير. ما كاش مشكل. درنا هذاك le duo. Eh ben في ذاك العام، je sais pas، وقيلا 2004، eh ben deux succès في عام. تشوف كثروا همومي، وليت solitaire منا تاج الدين، وتشوف توفيق بوملاح وهي العدو منا تاع خير، فاهمني؟ Mais بصح كانت خدمه، و le point fort اللي عندها خيره، elle est puissante. انا عندي la puissance وهي عندها la puissance، c'est-à-dire que كاين واحد الحاجة هكا، فاهمني؟ كنتوا تطلعوا نيشان. فاهمني؟ شغل اغنية تبان، شغل اغنية تبان. كنتوا في la hauteur كيما قلت، حطيتها في la hauteur، هي حطاتك في la hauteur، هي هذاك هو كنتوا. فاهمني؟ شغل خيرات تاعك ما نكذبوش على خير اخويا، تعرف تغني، هذه هي. لا، c'est clair. Voilà، هذه هي، باش ما نروحوش ونجوا ونشكروا ونديروا الدبلوماسية وكذا. خيره ما شاء الله عليها. خيره درت معها حصة هذا العام في 2019 challenge corde vocale، elle avait une corde vocale، une corde vocale وحده غنات Bien sûr. وشدت Bien sûr. plateau émission وكاع واش كاين. خيره ما تخافش عليها في ال chant، ما تخافش عليها. و la chanteuse اللي la candidate اللي خيرتها خيره هي دركا على يوتيوب، ال jeune هذيك اللي كانت معاها راها هي دايرة plus de vues من كاع المشاركين على يوتيوب، parce que خيره كان عندها ال feeling وتعرف، والمهمه تاعها كما قالت لي باغية نسلك الفن النسوي، وبغيت ثاني يزيدوا يعاودوا النساء يولوا للغناء نتاع الراي كما كان ديرها هي وجنات. الصغير وعبد الحق الصغير. يا واه يا عدو يا اللي تقلت عليك، زعما لا نبغيك، درت عليا وكرت الخير وكرت العشرة، نستاهل حق الخير اللي درته فيك. يا واه يا العدو، هذاك الديو بين عباس وخيره كانوا كلش sauf هذه. انا نقول لكم مستمعينا الكرام parce que عرفتم في زوج إيه، نقدر نقول لكم impossible تكون عداوة بيناتهم وماشي الناس اللي تقدروا تعاديوهم. توفيق ثاني ما كانش ساهل هنا oui. في الخدمة هذه، ما كانت pas facile. ال style هذا توفيقي كما يقول لك يعطي طريحه في الجزائر. نيشان ولا نيشان، ما كانش يقدر. قول لي ça t'arrive من داك هكاك تعاود تسمع هاد les succès ديالك، تعاود تولي، ولا c'est juste que quand تكون عندك une scène ولا mais tu replonges un petit peu فواش كنت دير قبل وتعاود تسمع et tu des fois هكا نروح هكا نجبد نقعد نسمع هكا، ماشي بزاف mais de temps en temps هكا نبغي. Tu réécoutes quoi surtout؟ Bon. شا تسمع بزاف؟ شي الحاجة اللي تعاود تسمعها؟ نسمع الاغنية اللي ما دارليش succès، les succès. تحوس تفهم علاه. واه، نشوف هكا. شكل خاص. هذه هي، وهي ما كان خاص والو، شو هذيك الاغنية دارت succès، هي اللي تبغاها الشعب. في ذاك الوقت كانت كاينه حاجه، c'est que ماشي كيما اليوم، حنا عندنا اللي يدير succès على حساب شحال millions de vues على يوتيوب، mais ذاك الوقت c'était لا، c'était la vente، c'était كاسيطات. كاسيطات، c'était la vente، mais les vues تنجم تشوف. واه. بصح لا تشري. نيشان. العفسة لا تشري. واه. فهمني؟ واه. mais c'est pas pareil تشوف واحد donc كاين chanteur تلقى 30 millions de vues، بصح كنت تسمع قدامك تقول c'est pas possible. نيشان، واه نيشان، عندك، j'ai des exemples. و des fois تشوف واحد ما اغنية ما، بصح كي تسمعها قدامك تقول او السيد هذا عارف يغني كيف، راك فاهمني؟ mais بكري non، بكري الناس كي تروح تشري c'était تشري. تشري، واه. غادي انت ما غاديش تشري حاجة ما تعجبكش. نيشان. راك فاهمني؟ بصح باش تشوف غير شوف، تنجم تشوف. Effectivement، لكن لاهي روحك، des fois تنسى روحك وراهي تمشى، و des fois ديك عينك وراهي تمشى. و des fois تفوت كل شيء، تشوف كل شيء، راك تفوت وتشوف. C'est vrai، par curiosité. وحاجه شابه تبان، هذه هي. Alors نقعدوا في les collaborations ولا نقعدوا في les duos اللي درتهم باش كيما يبغي صاحبي، كيما. الله يحفظك، صحيت، مازال عندنا الوقت. ما كاش مشكل. عندنا وقت وغادي نسمعوا غناك قديم وغادي نسمعوا جديد. رانا هنا سيدي. حتى مستمعينا يعني اني sûr بلي كاين بزاف فيهم فرحانين في هذه الاشياء ويسمعوك، parce que بزاف راح يكتشفوك كذلك la nouvelle génération. كنا هضرنا على الديو مع خيره، y a pas eu qu'un titre، y a eu نظن سنة تشوف pratiquement tout un album، mais من les duos اللي قعدوا ولا اللي نعقل عليهم انايا c'est حنايا متفاهمين، وكنتم متفاهمين تاع بصح، c'était en 2014. وكان كاين aussi اللي سمعناهم قبيل، sinon حطيتك à la hauteur هذا. هذه ثاني مع توفيق بوملاح. واه، c'était effectivement مع توفيق et c'était sur le même album تاع. هذه normalement وري بابا هو اللي كتبها. ونيشان، effectivement c'était بابا اللي كان كتبها effectivement. سلام édition تقدم الشابة خيرة والشاب عباس. تيجاني وسماح وعرب تلمسان، حبيب الله و 14 juillet، المهدي ودرابيع، حكيم العيدي والعربي و Espace Burger وناس الهابر، الشاب الياس والعاصمة، توفيق بوملاح وبكاري ونباصي، أموني وأموني. وي. يا بابا عبادي، جمال غرمول، عزيز وعزة وعرب سيك، هيا الماحي وقويد الخويا bien sûr. يا حاطك à la hauteur مكلاسيك من كبار في niveau عالي، قدرك عندي à part والقيمة تسوى مليار وعليك الموت يا دلال. محلتك dans mon cœur، العشق معاك affaire زاد هبالي. Voilà، parmi les duos الاخرين ولا les duos اللي درتهم مع خيره، donc هذا حطيتك à la hauteur كيما يقول علي دادو، parce qu'il faut rappeler c'est هو ال directeur artistique تاع هاد l'émission. نذكروا بالك le problème ولا المشكل تاع la génération تاع درك ولا المشكل تاع الراي تاع درك، c'est parce que بالك الناس اللي كانوا يكتبوا تبدلوا وما عندهمش le même vécu ولا ما عندهمش المعيشة ولا ما عندهمش ذاك الاحساس تاع la génération تاع بكري، parce que بكري واحد كان يكتب حاجة اللي كان عايشها نضر منها، كيما وقتك انت ولا وقت حسني ولا خالد. قلت لك قبيلة، قلت لك انا اغنية كون ما نحش بها ما نغنيهاش. Même اللي كانوا يكتبوا، même les، c'est-à-dire même les paroliers دركا، parolier حمبوك اللي راه يجي دركا يدير كلمة يلصق لها كلام français، ça y est. انا دوك نعطيك العبسه. ها قول لي. دوك نعطيك العبسه. دوك هاد les paroliers، وري بابا مازال يكتب. واه. عبد القادر الناير مازال يكتب. يكتب عبد القادر. احمد حمادي مازال يكتب. Oui. كاع كاين بزاف. Donc هاد les chanteurs تاع دروك، مين احمد حمادي يعطيه اغنيه، يقول له شو ولا وين نروح بها الاغنيه؟ شنو ندير بها هذه؟ sentimentale، مازال تعقل sentimentale؟ يقول له قسما بالله اي تامنها انت هذه. مازال تعقل sentimentale؟ هكا يقولها؟ قسما بالله، انا قلت لك راني نقسم لك. ولا لا بالي non امنتك، ça veut dire que c'est quelque part vrai، يعني شغل c'est grave quelque part، يعني dans le sens وين راني نقول لك. حيرتني. دروك جات génération تاع واحد les paroliers على حساب هاد les chanteurs تاع دروك، على بالهم شي يبغوا، فهمني؟ على بالهم les sujets اللي يغنوا عليهم. نيشان. يجي عندها يجري يقول لها صار هذه تالي يسار، اسمع اسمع، oui هذه اللي باغيها انا، اي روح انت تاكر تاكر تاكر، هي كي ال machine تاع الخياطه، فوت ودمر وصل. C'est dommage. فهمتني دروك؟ C'est dommage. Mais y a une génération تاع صغار اللي راهم يتبعوا justement في هذه الموسيقى وراهم يروحوا. واش راني نهضر لك؟ ماهمش يذوقوا même، يعني اللي راه يسمع. Voilà، هذه هي، bien sûr هذه هي. دروك هاد دروك تجيب، قلت لك، واحد كاتب كلمات يعطيك اغنية مستفه ما شاء الله، sujet شباب، ولا يديها هاد ال chanteur هذه، يقول ما بقاوش هاد الصوالح اصاحبي، الشيطان، قال ماكش تشوف انت، ماكش حي سي شي يدير هاي يقرضها، يا يولي يكتب لهم كيما راهم باغيين هما، يا يحبس كاع، يروح يريح في داره وسي، هذه هي. Avec le single ديالك ممثلة فاشله، كيف عاود وليت en train de revenir، ولا تعاود ترجع انت tu t'imposes devant la scène بالموسيقى ديالك، ولا بشوية بشويه؟ غاية pour nous c'est important. راك 1 million et quelques de vues يعني تاع la chanson، c'est-à-dire que خلاص يعني بدات هذيك، كي تجي تشوف هذوك 1 million، c'est la génération اللي كانوا متوحشين. ان شاء الله. Donc شوية شوية ça y est، la génération تاع دركا اللي باغية تسمع الغنى نقي وكلام نقي و Et on est là pour ça ان شاء الله. وفن اخر مختلف. Alors باش نقعد في les collaborations، كان ثاني هذا الديو تاعك مع عدلي. Oui، محمد عدلي. محمد عدلي، نعرفوا الاغنية تاعك تاع روحوا ليها وعيروها، d'accord، ندارت عندها شحال من ندارت. حتى 2003، 2005 وقيلا عمرتها. نيشان، 2004، fin 2004، 2005، parce que le son نيشان نعقل ال son شوية قديم. Et محمد عدلي قرر باش يعاودها، c'était prévu باش هو يغنيها لروحه. شوف، محمد عدلي، bon، محمد عدلي déjà نوجه له التحية من هذا المنبر. محمد عدلي، bon، c'est un bon chanteur، يغني غايه، لاباس به، عنده مستوى، عنده الصوت شباب. الاولى فنان مغربي. واه، هو مغربي، هو من دار البيضاء، هو من كازابلانكا. قلت لك عيط لي، قال لي ودي voilà الشيخ، قال لي عجبتني روحوا ليها عيروها، بغيت نعاودها. قلت له خويا عاودها، ماشي مشكل. ومن بعد غناها وكل شيء، ومن بعد هو عاودها عند l'arrangeur هذا هشام خاطر، هذا ثاني نوجه له التحيه، ثاني كان ساكن فرنسا، هو ثاني من المغرب وكان ساكن فرنسا، هو اللي دار لها l'arrangement، هو اللي دار لها l'arrangement تاع الاغنيه. عيط لي l'arrangeur، قال لي ودي عباس، انا ماذا بيا زعما كنت ندير معاه ديو. قلت لك، قال لي في روحوا ليها وعيره. قلت له سيدي ما كاش مشكل. Donc la version اللي كان باغي يعاودها، هو كان باغي يعاودها معاك ديو. هو كان باغي يعاودها وحده. وحده، من بعد l'arrangeur اللي demanda. Voilà، قال له ودي voilà مع عباس وكذا ومنا ديروها en duo، ça y est. انا proposé لي، قلت له pourquoi pas، وكنت سمعت السيد كيغني، parce que السيد قال لي هشام قادي، قال لي دخل السيد وقيله فات في Arab Idol ولا مانيش عارف. في Arab Idol. Voilà، دخلت السيد عنده capacité vocale. الله يبارك. ما شاء الله، فهمني؟ الله يبارك. هذه راه مشكل، هذه هي، ومن بعد جات هكا، هذه هي العبسه. Voilà، parce que حنا la version اللي راها عندنا ولا la version اللي اكتشفناها، c'était avec la version clippée ولا live في وجده، مهرجان تاع لا دوك. C'était لا la version اللي شفناها حنا، c'est-à-dire اللي عرفناها. Parce que دوك نعطيك la version originale. محمد عدلي حط la voix تاعه في كازا عند ستوديو عند هشام خاطر، صح؟ وانا بعثت لهم la voix par email من وهران. D'accord. فهمتني؟ صح. دار داروا الميكساج تاعهم. دار الميكساج، كملوها. Comme par hasard انا خدام في ال festival international تاع وجده، محمد عدلي معايا في La programmation. في la programmation وحده. Voilà، في la même date، parce que la clôture درناها انا وشاب نصرو، الله يذكر على خير، وهو معانا. فات هو، نفوت انا، ومن بعد يفوت نصر. Le monsieur كي جينا في l'hôtel قال لي ودي عباس، درت واحد العفسه باين نديرها، كنت باغي دير، جا معاه des caméramans من كازا. قال لي غادي نطلع نغني معاك الديو، روحوا ليها. Bon، في la scène غنيناها live. واه واه، باين. فهمني، هو دا غير les images، داو les images، les caméramans داو les images، داروا le montage مع l'arrangement تاع هشام خاتي. D'accord. لهذا داروا هذاك le clip. Oui. Bon، clip داروها هذيك العبسه تاع la scène وطلقوها في اليوتيوب، هذه هي. D'accord، alors انا في بلاصه محمد عدلي نقول بلي هذه الاغنية عاودتها، راه عندي، راه ديو عباس راه سنة وحده، est-ce que نغنيها ولا نقارع حتى يغنيها هو ولا نطلع ولا كيف ندير؟ Finalement شكون غناها الاول؟ كي طلع هو ولا كي طلعت انت؟ لا، العفسة كي درناها، bon، درنا système parce que هو كان غنى وكمل. ثم راح انت طلعت عاود ولا؟ طلع، انا عيطت له من la scène. Oui. بال micro عيطت. قال غادي نغنيها، روح غنيها معايا. روح محمد عدلين تغني معايا، روحوا ليها واحد. Voilà، on a fait هذا travail. Bon، يستاهل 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 parce que ناس ملاح ولد فاميليا، وانا نبغي واحد يغني غاية، ما يكذبش عليك، انا واحد فنان من Est-ce que ça veut dire que كاين الناس اللي واحد اخرين يعني كانوا اتصلوا بك ولا ils t'ont sollicité ولا طلبوا باش يخدموا معاك، بصح ما كانش المستوى ديالهم يعني لحق l'exigence ديالك ولا واش كنت حاب انت؟ ما نجموش، ماشي نشكر في روحي ولا ما نجموش يبروبوزوا لي. فهمني، انت ما تنجمش تبوكسي مع واحد يغلبك بونيه. لا. راك فاهمني؟ بكل صراحه، ما نكذبوش على روحنا، هذا السيد باش proposa باش يغني معايا، السيد يعرف يغني. Oui. تاكل على روحه. واه، c'est vrai. فاهمني؟ كاينه منها. فهمتني؟ Donc par exemple هذا محمد عدلي تقول الشاب خالد، تقول له يغني. ما عاودها جراي، كيما قال لك اللي عاودها جراي هالملاته. Il a des capacités vocales، تاكل على روحه، راك فاهمني؟ السيد يعرف يغني. قلت لك تجيب له الشاب خالد، تقول له غني مع خالد، تقول لك نغني خالد، بس يغني معاه parce que يعرف يغني. Alors justement خالد راك تهضر عليه، خالد t'as beaucoup influencé خالد، انت من المحبين تاع خالد. خالد حسينا la présence تاعه déjà في certains moments ولا في certaines interprétations, surtout vocalement. Khaled, il est d'une puissance extraordinaire vocalement. ونحسوا on a quelque part، ما بيش الا tu t'en rends compte ولا كفايق ولا ماكش فايق، mais حسينا بلي à un moment donné مشيت في les traces تاع خالد، مشيت في الطريق musicalement. انا بديت به، انا ملي كنت صغير بديت به، راك فاهمني؟ شغل من نهار اللي وليت نعرف شاولا la chanson، شاولا le raï، بخالد، شغل متولع به كما يقول لك، فاهمني؟ ايوا، c'est normal que حابك حاجة تبرونشي فيها بزاف بزاف بزاف، شوية شويه، ديت غير شويه، ماشي خالد c'est خالد، ما نكذبوش على روحنا، mais خالد c'est bon، خالد ما نزيدوش نهضروا. ما صحيح. Voilà. خليه، ما نهضروش عليه. هاي هاي، خلينا. يا روحوا ليها وعايروها بالدلب، باش بدلتيني ماما يا الميمة، عمري ما نبراش وعوار في الكذابة. Alors نروحوا لمحطه واحدة اخرى اللي التاريخ راح يشهد عليها وراح يعقل عليها pratiquement كاع la génération تاع الموسيقى الجزائريه. انت راك فاهم، je crois، وين راني باغي نروح. لا لا والله ماني فاهم. نشوفك دير هكا براسك، انا قلت. لا، كي قلت التاريخ خوفتني. لا، التاريخ غادي يعقل، غادي يقول باللي عباس الاول اللي دار expérience في الموسيقى و il a osé في une période وين الناس كانت مبلعه، كانوا très conservateurs، كانوا يعني خايفين ولا ما واحد ال style تاع الموسيقى ما كانش يدخل لبعض المناطق، بصح انت دخلتو avec finesse، avec génie، الراي بالقبيليه. هذاك الوقت c'était une période نشفى، parce que انا في هذيك la période كنت ساكن ثاني في تيزي وزو، كنت رايح بين بالعباس تيزي وزو، بالعباس تيزي وزو، et الراي ما كانش عنده vraiment بلاصتو. كان كاين حسني الله يرحمه، كان كاين كنت انت، كان حسن، كان سمير، يعني اللي كانوا محبوبين و les jeunes كانوا يسمعوا، les jeunes. Par contre الراي كان الناس non، كانوا conservateurs، ما حابين حسيتها. رحت انت tu as donné، déclenchيت حاجه، parce que درك كاع واش ندير بالقبيليه، يعني عندنا دوك اصحاب non-stop والفولكلور وكلش، c'est quelque part du raï، يعني هم يروحوا لحاجة واحدة اخرى، دخلوا بزاف الراي في ال style ديالهم، mais انت رحت سييت حاجة جديده، c'était la première expérience تاع الراي بالقبيليه وانت الاول اللي سييت. Oui. عشقي يستعفن يجي يتهلك ذكول. Alors la chanson c'est العشق ما يستضعفن. جيد عليك تقول. ماشي كان يجد لها لك تقول، ماشي كان لها لك تقول بويا، puisque c'est vrai كي تسمع le rythme c'est du folklore تاعنا، يعني شغل c'est un rythme un peu. D'ailleurs درت لها deux versions، غنيتها بالعربية وانت عشقك ضعفني، ودرت لها العشق ما يستضعفن في ال même album. Effectivement. La même mélodie وشولا غير الاخرى بالقبيليه والاخرى بالعربيه. هذاك الوقت c'était le même sujet aussi. Bah oui, non, نعرفهم les deux versions، mais هذاك الوقت c'était quoi؟ Qu'est-ce qui avait motivé؟ واش داك هذاك الشيء؟ C'était un challenge، قال هيا نقولوا شي صوالح نقولوهم بالقبيليه، ولا parce qu'il y avait réellement le rejet تاع الراي في ذاك الوقت؟ دوك نعطيك le secret ثاني. قلت لي التاريخ غادي يشهد. هو غادي يشهد. يا سيدي غادي نشهد، التاريخ يشهد عليا. Parce que من موراك من بعد بدات une génération complète اللي راحت في هذا ال style، وراهم نحسبهم لك يعني شغل. ما في التبراح يبرحوا حسب شي des chanteurs تاع راي. C'est vrai، c'est vrai، كاينه منها. اعطيني ال secret. Bon، هاد la mélodie تاع فيروز. فيروز شاولا في le rythme هذه خدمت مع توفيق بن ملاح، في le rythme تروح للفولكلور تاعنا القبايلي، راك فاهمني؟ اه. درناها كات ولا درناها عربيه، درناها يا عشقك ضعفني ردني رادني مهبول. قعدنا هكا قاعدين، كان واحد ال parolier اسمه عبد الله، نوجه له تحية ثاني، قاعد معنا في استديو، كان يجي يريح مع توفيق هكا، يريح معاه parce que ولد حومته. قال لي عباس كون كتب لك قبيليه تغنيها، وكان معنا جيلي الصنهاوي الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. جيلي شاف هكا، قال له، قال عباس قبيلي ما يغنيش قبيليه، يغني قبيليه. قلت له بصح، قال لي دوك نكتبها لك دروك. قلت له دوك تكتبها. قال توفيق، قال طلق لي انت عشقك ضعفني العشق ميس ضعفن، تاك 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 كلمات. يا ابو مخلول tout et tout. كلشي في البلاص. درت casque وانا la prononciation شوية تاع قبيليه ما علينا زايد فيها نكبر فيها شويه، ماشي مسرح مليح في القبيليه، نفهم كل شيء نهضر غاية، بصح باش تغني ماشي كيما تهضر. واه نيشان. فاهمني؟ Parce que لازم تفرز. باش تعيش الغنية تعيشها، تسمى غادي نغني و خايف hésiter، ما غاديش نغنيها كيما. قسما بالله وحدها قاع تك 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 ترحت وحدها. Eh ben هي تمشات خير نتاع العربيه، وهي اللي sauv ات l'album. نعم. قسما بالله. Bah oui، على بالي، parce que en même temps في هذاك الوقت اللي بدا الحوار وبدا التساؤلات تاع كاع الجزائريين، عباس دوكا خلطها لنا وهراني ولا قبيلي ولا عباس جزائري ولا باينه جزائري. لا من باينه. شوف، انا قلت هذه ثقافه، هذا فن. Effectivement. انا كون نعرف لغة واحدة اخرى نغنيها. نيشان، non معاك، يعني شغل ما ماناش نهضروا، ما كانش ماشي اللوم par rapport لهادشي، mais le questionnement تاع الناس وين عرفوك في الراي. Parce que علاش عرفوني؟ ماشي عرفوني غير هكا، عباس كان شايع في الراي. نيشان. بعد جاتهم هكاك شغل c'est pas normal. Surprise. لو كان par exemple واحد chanteur ماشي شايع ودار غنيه، بالك بهذيك الاغنية قبيليه يشيع، بصح déjà انا كنت داير le succès، فاهمني؟ C'est pour ça بانت لهم bizarre. هذه هي بانت لهم couleur واحدة اخرى. العشق بيستضعفي، c'est ça c'était. العشق بيستضعفني جاي لهلاك تقول. ماشي، franchement et depuis ما زدتش عاود سيت l'expérience؟ قبيليه؟ واه. درنا وقيله وقتها. كانت كاينه وحده وين c'était كنت مخلط، ايوا. L'équipe nationale، l'équipe nationale. من بعد ما y a pas effectivement، انا عاقل تاع l'équipe nationale، ما كانش كاين. انا والله انا بغيت زعما، والله ما نكذبش عليك، انا بغيت نزيد ندير تجربه كيما هكا، بصح مازال ما طحتش في mélodie شابه. انا بغيت ندير حاجة كيما تاع ايدي، حاجة قبيليه sentimentale، راك فاهمني؟ بغيت ندير حاجة كيما هكا، ما بغيتش ندير حاجة فولكلور، بغيت نبدل شويه. C'est vrai، c'est vrai. فاهمني؟ بغيت ندير حاجة كبيرة شابه sentimentale هكا، genre تاع ايدي، genre ايت منقلات في صحاب في ال style هذاك. واه c'est énorme. Voilà، انا خصني حاجة كيما هكا. اي غير لا. Bien sûr. علاش لا؟ C'est pas ce qui manque، يعني كاين. Et voilà، justement مازال ما جاتش l'occasion، بصح انا قلت لك انا واحد من الناس ماذا بيا. Alors nouveau single نعاود نذكروها اليوم يسمعوا فينا، اللي كان خرج في 2019، c'était au mois d'octobre اللي كان خرج هذا ال single، et c'était évidemment كانت une exclusivité عفوا جو كان عطاها لنا notre ami طارق حشمان Sky Prod. Le single خارج، y a encore du boulot، كاين بزاف عفايس راهم جايين، كاين tout un projet ولا plusieurs titres اللي راهم في الكوشة راهم يطيبوا ولا راهم واجدين، ولا tu penses انت c'est quoi la stratégie اللي دركا راك؟ كاين single راه واجد. كاين single راه واجد، راه غير نديرو في المونتاج تاع le clip ثاني. Carrément، ça y est. Ouais، bien sûr. Normalement هاد الايامات يكون واجد ان شاء الله. غادي يطلقوه هاد الايامات. واه يطلقوه ان شاء الله. Et la chaîne تاع طارق حشمان Sky Prod. Évidemment, et les 2020, ça va être plusieurs projets ولا غير واحد؟ لا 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 لا، ان شاء الله كاين خدمة ان شاء الله. C'est grand retour تاعك. انا قلت لك صحيح، قلت لك ما غاديش نحبس. واه. هيا صحيح. C'est ce qu'il faut. Voilà. Parce que حتى حنا توحشناك، ça veut dire كي يقول plusieurs titres va dire بلي الشعب الجزائري راح يولي يشوفك sur scène. انا والله ماذا بيا، انا والله كيما قلت لي انت قبيلة، انا ماذا بيا غير صوالح ملاح، حنا غير اغنية نقاو صحيح. انا الموسيقى والله ما تهمني، parce que الموسيقى هذا c'est universel، لعب الموسيقى على روحك، لعب كيما تبغي انت. بصح les paroles c'est autre chose، parce que ال paroles الناس غادي تسمعهم، راك فاهمني؟ دوك ينقوا غير الكلمات وغنوا على روحكم، ما يهمنيش انا دير robotique ما ديرش، ما عندك la voix ما عندكش، معليش، راه جا وقت راهم باغيين هكا، بصح هما غير الكلمات ينظفوهم. راك تكتب de temps en temps؟ Non. انت ما تكتبش؟ Non، انا كي يكون parole نجم نعاونك كلمة جوج ثلاثة هكا، نجم ندبر لك un titre، نجم نكتب لك un titre، بصح باش نكتب لك اغنية complète non. ما تقدرش. Bah enfin non, c'est pas ton truc en même temps. Voilà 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 voilà، كل حاجه، voilà، هذه هي، كل حاجة بلاصة. تلحين؟ مش حتى لتم، parce que le راي على بالك le راي ساهل باش تلحنه وماشي ساهل باش تلحنه. Le راي قادر parce que على بالك déjà هاد الاغنية تاع دروك ما كاش لحن، ما تعرفش est-ce que دروك راه في ال refrain ولا في الكوبلي ولا في، ماك فاهمني؟ ما بقاش دروك، c'est grave والله c'est grave. C'est malheureux aussi. Qu'est-ce qu'il faut faire justement باش نسلكوا الراي؟ والله ما على بالي يا خويا، ما نكذبش عليك، il faut تشوف تشيليق الا غير هما حنا نطلبوهم يا المغنيين غير نقولنا غير الكلمات، هذا ما غير هذه بزاف، هذا ما كان. شفت ناس ولا كاين اسماء كبيرة نقدنا اوفا كبيرة non معروفة في الجزائر، يعني اللي راهي في الراي وراهي في الموسيقى، اللي داروا une période وين كانوا في هذاك الراي اللي تهضر عليه. بصح فطنوا ولا فهموا وبداو يعاودوا يولوا للراي النقي. ما فيها والو. والكلام النقي. Peut-être parce que تزوجوا ولا peut-être parce que، نهضر surtout على النساء، peut-être parce que تزوجوا، peut-être parce que في حياتهم بعد تبدلوا ولا كبروا وفهموا باللي، mais en même temps y a une génération اللي راحت معاهم و une génération اللي تبعتهم و génération اللي شربت كلامهم. شتي قلت لك التاريخ يقعد. واه. قلت لي يشهد عليك التاريخ. هذه اللي واعره، يشهد عليك التاريخ. ما قدلاش عمكم. سبحان الله العظيم، هذه هي، التاريخ يشهد عليك واعره. نعاودوا نرجعوا على les albums. راني رحت الكتاب تاعي، شغل راني نقرا في اسمه، mais ما عرفت من نخير، parce que الموسيقى انتم راكم تسمعوا فينا، ça va être l'occasion aussi باش تكتشفوها في هذا اليوم، parce que tout à l'heure à la fin on va vous proposer une compile 30 دقيقة رايحة غير شاب عباس، bien sûr les meilleurs titres ديالو، ça sera vers la fin. Mais حبيت نعاود نرجع على des titres اللي ما كنتش بالك انت كاع دايرهم انهم ينجحوا و finalement نجحوا. Oui. شكون فيهم par exemple؟ سميتك عمري تاع عباس. واه، هذيك هذيك كان حكاية ثانية واحدة اخرى ثانية، عندك secret مع هذيك الحكاية تاع سميتك عمري، parce que نهار اللي خرجت ولا كي خرجتها انت ولا كي بانت، يعني y a eu l'histoire تاع منها، شكون اللي دارها من انت toujours été honnête en disant بلي انا نهار اللي في التلفزيون قلت لهم تاع الراس، واه. ما نجمش نكذب، باينة باينه. علاش قلت لك كي قلت لي التاريخ يقعد، ما نجمش نكذب، غادي نكذب، باينه، سيد غنيته هو كاتبه وملحنها، نقول لهم تاعي. ها كاين mais نجحت معاك. كاين لوندا، كاين، c'est normal parce que نجحت عندي، c'est normal يقولوا بلي تاع عباس. هذا ما كان، بصح انا قلت، انا j'ai déclaré que تاع الراس. ما كنتش داير كاع هذيك تنجح بها ولا كنت misé عليها اكثر من الاخرين؟ لا، تعرف علاش؟ Parce que انا ملي كنت مع تاج ما كنتش نعاود الغنى، كان تاج يكتب لي وحدي، فهمني؟ ما كنتش ندير des reprises، وانا عجبتني. قال ودي التاج، قال ودي عباس، حنا عمرنا ما عاودنا. قال ودي معليش منا كذا، ما c'était هذه هي وجات في الصواب. En tout cas, voilà. الله يرحمه ويسع عليه. Il avait de la distance. Ah oui. Et توحشها من ذاك، qui te manque؟ هذاك خوياك مهبول. كي quand tu vas avancer في الموسيقى ولا كي تبغي تاج الدين يقعد في القلب. تاج الدين c'est فوتنا لي تسمى la carrière تاعي كاع هو. La carrière تاعي هو. الله يرحمه ويسع عليه. الله يرحمه ويسع عليه. Histoire معاك بدات مع من بدات؟ L'histoire معاك بدات، c'est عبد القادر الناير هو اللي كتبها و l'arrangeur محمد مغني. و l'histoire مع من بدات بالنسبة لك انت؟ في الحياة ومن بعد في الموسيقى. ودي كبرنا. مازالك صغير، انا نشوفك صغير، انا نقول خاف نلقى لك شاب عباس تقول هذا يزعق بيا، انا نشوفك صغير والله نشوفك. يا خويا الحمد لله الحمد لله. L'histoire معاك بدات. هذا الالبوم عمرناه عند هراج، كان داير oui، عند ربيع هراج. هراج كان داير ستوديو في تيريغو في دارهم، و comme par hasard كان مغني جا وكان عنده بزاف ما عمرش مغني في وهران، وكان جينا لسان هاوس الله يرحمه اللي produit ليه الالبوم وداه. كنا مقلقين، درنا trois paroliers في خطره، درنا رابع تاع كاستور، رابع الاخر، درنا امين مغبون، ودرنا نير. oui، عبد القادر. عبد القادر. قادر. تسمى في يومين درنا l'album، mais بصح vraiment ما حبسناش كاع النهار حتى 2 du matin، تروح تقول شويه، عاود تنوض تروح دير ستوديو، تاك تاك. arrangement؟ مغني. مغنيه هو كاع l'album complet. génie خويا. ستار، l'album très beau باك. pourtant هذيك غير خدمة تقلق. يومين. والله يومين، مسكين كان مقلق باش يروح، مش عارف كان عنده في باري. vraiment سيتك تشوفه يلعب قدامك. les moments اللي انت شكيت فيهم dans le sens وين شا راني ندير، راني غير نشكل، باغي نحبس الموسيقى ولا نجبد روحي، كانوا كاينين هذوك les moments؟ oui. la dernière fois c'était quand؟ وقتاش؟ قبل كوك ستوديو، avant كوك ستوديو. t'en avais plus envie خلاص؟ ما سايت، تعرف باللي ما تحس روحك شغل à l'écart، bon à l'écart، ماشي à l'écart، mais تحس باللي si c'était le cas il faut le dire، يعني parce que كاين بزاف فنانين كيما انت اللي سمحوا فيهم. الاربعة اللي فاتت par exemple، mercredi dernier، جاني groupe من تمراست، إمرهان، هادو ils ont été interdits هنا في الجزائر parce que وحده قررت وقنعت واحد باللي هادو ماهمش يغنيو غنى اللي يليق الجزائريين. ils ont été interdits، boycottés، il a fallu يروحوا لفرنسا، داروا البوم مع الغنى اللي يتمشى دروك هذا ماشي انت ما ديروش interdit. justement، راح فرنسا، داروا البوم مع producteur français، عاودوا ولاو هنا، عاودوا يبيعوه منا هنا في الجزائر en euros. heureusement que c'est des jeunes يحبوا الجزائر وعايشين في تمراست، وقال لك لا، احنا ماناش من مع l'étranger، احنا ولاد الجزائر وباغيين نخدموا الجزائريين، وزادوا حلوا ستوديو باطل في تمراست، لكاع les groupes تاع موسيقى تاع تمراست يجوا يسجلوا فيه باطل. alors هاد ال groupe c'est des jeunes، الكبير فيهم في عمره 31 سنه. الله يبارك. mais هاد ال groupe بلعوا عليه البيبان. donc j'imagine لكان قلت لي انت ثاني باللي سمحوا فيك ولا بلعوا، ماشي بلعوا البيبان، mais c'est-à-dire que الناس راحت لحاجة واحدة اخرى ونساو. دوك كي ولات qui dit mieux، كل واحد ما بقاش واحد اللي يحوس على الفن ولا يحوس اش غادي تمد لي ولا غادي تنقي لي ولا غادي تسقم لي، ولا كما قلت لك قبيله، قلت لي انتم اللي وخرتوه وخليتوه عطيتوهم l'avantage. واه، هذه قلتها انا. voilà، c'est-à-dire que دروك هاد الناس ما يخموا هكا، راهم يخموا، قال اسمع، هذا هو هذا، هذه راهي باغية هكا. des fois تخمم تقول كاع c'est voulu، كاع هاد الصوالح ما تهبلش. تهبلنيش. اسمع، كي تشوف صوالح كيما هادو تشوف ايوا عمرها ما كانت هكا. لو كان غير حاجة اللي ما نجمناش نديروها احنا ما نجمولهاش، راك فاهمني؟ لو كان حاجة اللي فوقنا ما نطيقولهاش، قالوا ودي يلاه يا جماعة سمعوا لنا، ما كنتش تسمعوا ولا سيدي شام يطلقوا هادو، راك فاهمني؟ بصح تسمع حاجة والو. bon، par respect للناس ما تستاهلش. انت قاعد في وهران، انت قاعد في دار الناس وهران، انت قاعد في دار الناس يخدموا معاك ويقلعوا معاك. بصح par exemple انت كنت قادر تروح للخارج، دير كيما داروا الاخرين وتخدم مع كاش producteur étranger. وتولي عباس واحد اخر. Oui، هذاك c'est sûr. لا، حنا نموت على البراني. كنت قادر دير ماميت، وقادر كيما دار مامي، كيما دار خالد، كيما داروا كاع الاخرين، كيما هم يديروا هادو. تاع والعقلية قاعد تتبدل، الهضرة تتبدل، كل شيء يتبدل، تولي سبحان الله تقول او شي انا عباس اخطاء اللي فاتت، هاك فاهمني؟ mais normalement، mais dommage. المهم حنا on essaie، bon خلينا رجعتنا منها، حنا on essaie de faire de nos mieux، notre mieux، نخدموا خدمة زينه، خدمة شابه، وان شاء الله ال public تاعنا يقعد لنا ويسمعنا، وان شاء الله نفرحوه بالحاجة الزينة وصاي، هذا ما Tu penses à des noms اللي باش دير des duos؟ كاش ما جاوك في راسك هكا الناس اللي بالك خممت كاش من نهار تخدم معاهم؟ في ديو مازال ما خممتش، بصح انا والله انا ما bon pour le moment ما عنديش، بصح انا شوية انا واحد ي proposer لي شوية، مراة ولا راجل ولا ما يهمنيش، انا المهم حاجة شابه وصاي. انا ce que je cherche حاجة شابه. انا ماذا بيا يجيني واحد يقول لي عباس عندي غنية شابه هاكي دايرة واجدة وطايبه وفي ال plat وكل شيء وغنيه شابه، ماذا بيا. وخاصة هو كي يوقف حداك يوقف ثاني وقفه، ماشي جايبه عندها la voix تاع معزة ويجي يوقف قدام واحد كيما نتايا. ما يجيش، هادو ما يجوش، هادو ما يجوش. bah oui. والله ما يجوا. mais ما تخافش. ماشي من انا عباس ولا في الغالي، والله loin de là، يعرفوا رواحهم، راك فاهمني؟ يعرف هو بروحه، mais يقول لك اودي نروح نبادر روحي، راك فاهمني؟ un chant واحد اللي يكون يغني مليح يغني مع n'importe qui يغني. c'est vrai. راك فاهمني؟ مامي غنى مع ستينغ. واه. ها؟ واه نيشان، خالد مع سانتانا. سي محمد خالد غنى معاهم كاع. مع كومباي سيكوندو، معاهم كاع نيشان. وتشوفها شي يحط بقرزيه وتخلع تقول ياه اش راه يقولها، اش راه يدير بقرزيه، راك فاهمني؟ parce que il est capable، عنده les capacités vocales، c'est un artiste، ربي خلقه فنان، راك فاهمني؟ ماشي تاع كيما يقول لك احنا في وهران نقول لك كور واعطي العور. لا. ومن بعد يجي يقول لك mais هادو ما يجوش، باش يقول لك راه دير معايا ديو، والله ما يجيك كاع، impossible كاع، وانا ماذا بيا ما يجيش عندي والله العظيم. عندك الحق عباس، والله غير on est très contents، رانا ميتين بسعادة في هذه العشية كي راك معنا على جو واش l'artiste، justement باش نسقسي واش l'artiste راه كاين جديد، واش درنا، واش صرا surtout، et effectivement نعاود رجعنا un petit peu على la carrière ديالك، على ما هضرناش بالك على قبل ما تبدا la carrière ديالك، هضرنا على واش صرا كي بديت، علاه جبت شوية روحك وعلاه وليت، ونظن بلي فهمنا كاع بلي الا كان وليت باش parce que انت عندك مسؤولية كبيرة انك تزيد تمد ولا تقدم للجزائري ولا للفن الجزائري بعض quelques créations ولا بعض الامور ولا quelques titres encore ولا carrément des albums، parce que مازالك صغير، اللي رايحين يعاودوا يعطيو للراي المكانة ديالو. c'est la mission que tu te fixes ولا؟ انا هذه l'idée تاعي، انا هذه l'idée تاعي، وان شاء الله قلت لك bon كاين ال single، قلت لك غادي يخرج مع طارق هاشم تاع سكاي برود. غادي كي يخرج هذا ال single غندخلوا في projet ان شاء الله. ان شاء الله. Les scènes؟ Les scènes pour le moment مازال شويه. من غير مهرجانات. je crois la dernière، الا مانيش غلط واسمح لي الا كان راني غلط حبسني، يظهر لي بلي la dernière apparition تاعك هنا في الجزائر يعني بطريقة رسمية c'était ال festival الراي تاع بلعباس، ولا في وهران راك دير des scènes؟ لا si وهران. راك دير des scènes، مازالك في وهران، بصح زعما هكاك على المستوى الوطني ولا راك على الدور ما نشوفوك. والو si هولندا. اه d'accord. درت تيمقاد العام اللي فات. درت كازيف. درت شقرون الحسني تاع de verdure تاعنا تاع وهران. D'accord. Donc ça va, mais malheureusement d'accord. Bon après ça m'étonne pas parce que ما نكذبش عليك، communication تاع الديوان الوطني للاعلام والثقافة zéro communication، يعني باش يلحقك خبر باللي فنان راه غادي يغني حتى غدوه من داك تقول لي غنى البارح وما كانش على بالي. Je le dis parce que جا جوليان مارلي، جات اسماء كبيره، جاو l'Orchestre national de Barbès، جاو فنانين كبار غناو جزائريين، وليت انت la scène الاخر، mais حتى كي فوت تقول غنى وين؟ C'est malheureux، c'est malheureux، اقسم بالله c'est malheureux. شوف déjà خدمت معاهم في الميريديان، ميريديان سي محمد، ميريديان سي تاع 5 étoiles منا وكذا، ما كانش publicité، ما كانش. في l'auditorium واه. ما كانش، عند الصاله تلقى فيه صغيرة هكا محطوطه، تسمى الناس باش يجوا يروحوا الميريديان عند الصاله وين باش تغني انت، يشوفوا ديك l'affiche عاد باش يدخلوا. هذه شيء. ولا يكون عندهم واحد يعرفوا يخدم عند l'ONCI يلغى لكم يقول لكم يا جماعة راه كاينه. بصح انا حاجة اللي ما فهمتهاش قسما بالله، علاش هذا الشيء؟ علاش هذا الشيء؟ غير حاجة اللي باين نعرفها، ils ont pas les moyens ولا كيفاه؟ Si. ايوا باش justement كي قلت لي اخ هذه اللي مدوختني دروك، علاش داروا هاد؟ انا نتفاهمها sabotage هذا. بالك ها ولا الناس اللي ولا ندير دراهم في جيبي ونروح نشاور خليها تخلى، ولا الناس اللي راها في هذيك البلاصة تاع اللي حاكمين هذاك ال département ماشي بلاصتهم بالك. بصح هذوك من بكري راهم تما، من بكري راهم تما، هاد الناس ما بغاوش يفهموا. لا l'artiste ما يحوش غير الدراهم، l'artiste ماذا بيه كي يدخل يلقى الصاله كاع معمره ولا ال théâtre كاع معمر، يصفق معاه ويغني معاه ويرقص معاه، هذا هو ال plaisir تاع l'artiste. اسيدي ما تخلصنيش اسيدي، خليني نحس بلي انا artiste، راك فاهمني؟ ها انتم ديروا صوالحكم وكذا ومانيش عارف، و l'artiste كي يدخل لقى جوج تاع ناس يتفرجوا فيك هكا، déjà الغنى ça y est الغنى راح ça y est. هذه ثاني c'était les tournées اللي كانت في وقت l'OREF، وين l'artiste يعطيو شحال يخرجوا دراهم باش يروح يضرب دارا، يلحق يلقى ثلاثة ناس اربعة صاله، des fois تلحق صاله ما يبانوش pas بلي جاي تغني. شوف chanteur انت ماشي معروف يدير لك 70 gala، واحد chanteur معروف يدي gala واحدة ولا زوج. ايوا شي ولا هذه بشي زعاقه هذه. والله العظيم. Oui, عندك الحق. شوف، moi j'en ris parce que الناس ماهوش على بالك شا كاين. على باليش على كاين، et puis حنا ماذا بينا. J'aime bien comment tu dis les choses aussi parce que يعطيك الصحه، il faut les dire. الا كان بغينا تبدل خاصنا نقولوها ونقولوها بصراحه. هذه هي، هذه هي. خاصنا نقولوها بصراحه، ماشي oui non d'accord، استنى لها، الله يعاونهم ولا du coup. ولا ما نهضرش باش يعيطوا لي في الصيف نخدم، ولا ربي هو اللي يرزق سبحانه. يعطيك الصحة، merci à toi. Les musiciens راك تخدم معاهم ولا اللي رايحين بالك probablement ياكومبانيوك، j'imagine بلي راك exigeant، hyper exigeant في المستوى. نظن بلي دركا même الشباب، même les jeunes musiciens تاعنا اليوم ont gagné en maturité. تلقى دركا des jeunes اللي يدوروا وما تحشمش بهم ويلعبوا partout، يعني ال maturité، que ce soit guitariste، bassiste، تلقاهم يلعبوا كلشي. هذوك الناس يقروا ماشي كيف كيف. الناس. بكري كان هكا تروح حفظ كلها، دوك عندك partition يتفرج تاك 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 تاك، ما تشوفك ما تشوفه، طلع مع sur scène تلقاه يمهرز لك، تاك، السلام عليكم، على خير. دروك la technologie دروك سرحت الحيه. Finalement عباس، ما راحتش عليك ال partie؟ لا، مازال. ما تروحش؟ لا. غير غنيتها غير هاك. كي نروحوا حنا تروح معنا. ايوا، لا زعما مازال ما راحتش، غنيتها برك، بصح partie ما شكيتش كاع تروح عليك. ان شاء الله ما تروحش. ما تروحش، c'est ce qu'on te souhaite. بكم انتم حنا ما تروحش. Impossible تروح، impossible. En tous les cas روحوا لي، راه الدور تعاود دور تعاود دور تعاود دور تعاود دور. عندي زوج شيرات، واحدة في عمرها 8 سنين والاخرى في عمرها 6 سنين. حافظين حافظين هاد الشيء، راه نبغيها خير من اللي حافظها انا، والله العظيم ماني حافظها كيما حافظينها. الله يبارك. Donc du coup باش نقول لك بلي voilà، c'est nous، c'est ça revient et ça parle et ça touche les enfants، c'est que ان شاء الله. مازال الخير ومازال الناس يزيدوا يسمعوا ويزيدوا يكتشفوك encore plus. Alors franchement يعطيك الصحه، merci beaucoup. الوقت فات بالخف، franchement قصرنا وهذه. حميتني حميتني، طلقتني. اني هنا نزيدو نكملوا، انا ماذا بيا تبغي. حميتني حميتك، جبت لي على الله يهدينا ويهديهم ان شاء الله والله. لا مازال. انا ماذا بينا تسقم الحياه، ماذا بينا. صح، لا حميتك، انا نقول لك صح، parce qu'à un moment donné لا mais c'est vérité. خطرات يعني واحد ما يقدرش يلحق المرغوب ديالو ولا الحاجة اللي هو باغيها الا كان ما قاش الحالة كيما راها، parce que دوكا نقدروا احنا nous sommes radio، dans un média، غدوه نقدر نجي نستقبل ممثلين تاع اي مؤسسة، ولا يقدر هو يقول لك لا، la faute تاعهم، الغنى لهم ما جاوش، ولا يقول لك لا، احنا نديروا بصح هما ما كانش ولا et tout، ولا ثالثة يقدر يقول لك لا عباس انا عطينا له l'occasion، الله غالب هو ما عندهاش public. Mais oui. ولا كاين ناس هكا. انا نقول لك، انا j'ai été directeur artistique انايا، donc نعرف كيفاش الناس كي يكونوا يريحوا في طابله ونهضروا، قال نجيبوا فنان فلاني ولا اخر، ما يعمرش، هذاك لا يعمر، بصح الا كان communiqué غاية، الا كان تهضر باللي السيد راه جاي. صح، غادي نعطيك غير exemple هذه تاع ما يعمرش. هو عباس على كي غنى في Coke Studio الغنية الناس شافوها، parce que il y avait l'image، il y avait l'orchestre، il y avait كاع l'ensemble، il y avait tout. عاود ولعب ها عباس، راهم يسمعوها الغاشي. دروك انتوما خدموا غير خدمتكم، ديروا la pub تاعكم اللي راكم خالصين عليها، ديروا la pub تاعكم، خدمتكم. شنو قاعد في بيرو دير دراهم، ايوا بعث هذا منا، بعث هذا caserne، بعث هذا منا، بعث هذا منا، روح انت منا، ايوا وصاي والسلام عليكم، على خير. Parce que علاش الدولة عطيتهم budget ما يحوشوا باش يدخلوا الدراهم. عندهم un budget. Les spectacles راهم باطل، كي يكون spectacle باطل c'est encore pire. C'est encore pire، هذا هو المشكل. يقول لك انا علاش نحوس نجي نعمر الغاشي ومنا وصاي، ال budget راه كاين، ما على بالهمش بيك. هذه هي. بصح l'artiste non، l'artiste ماذا بيه لو كان يكون الغاشي. Bah oui. Voilà، هذه هي. Ah bah c'est génial, de toute façon راك طحت في وقت ولحقت في une période extraordinaire parce que on va tout relancer في ان شاء الله ماذا بينا ça va changer. الجوائز تاع الموسيقى، راح نروحوا la compétition réellement، la concurrence في الفن، باش واحد يبدا ويروح jusqu'au bout. كي يشوف بلي في نهاية السنة في les chiffres بلي comme quoi الناس تبعته على يوتيوب ولا سمعته en streaming sur les plateformes ولا فوتات عليه tout، الانسان se sent réellement considéré dans le sens وين voilà، finalement بكري كان les CD يتباعوا، les cassettes كان الاخر، التوامبر كانوا يتباعوا، دركا c'est en question de millions de vues ولا en question c'est une question de streaming surtout les plateformes Deezer، Spotify وكاع الاخر et tout. يظل بلي الفنان من غير spectacle ولا من غير الاخر يستاهل انه في نهاية السنة ولا في un moment تاع العام تحكموا تقولوا برافو عليك، راك خدمت، وها هو ال résultat تاع الخدمة ديالك، وها هو ال retour تاع الناس. Ça c'est important. Tant qu'on n'a pas، ما عندناش جوائز على الموسيقى في بلادنا. وهذه حاجة والو. ما كانش. C'est-à-dire ما كانش. قال اخويا بارك الله فيك. sont pas considérés. فنان ما يحوسش على الدراهم la retraite ولا قال كيما قلت انت هكاش. لازم جائزه، لازم تقدير، لازم وين moment donné يحس بلي هو il est au centre de كلش، كاين une réflexion وين on le met en valeur، وين نكبروا به، وين نستعرفوا plutôt قدام كاع العالم باللي oui هذا السيد خدم، il se trouve que خدم منهم كاع، خير منهم كاع، ودار حاجة مليحه، يستاهل هذا. الشكر غير على خدمتها سيدي، هذا ما كان tout simplement. قال خويا ميرسي بارك الله فيك، على خير. Et ça va venir. Ça va venir. Ça va venir ان شاء الله. En tous les cas merci beaucoup عباس، يعطيك الصحة. Avec plaisir والله، avec plaisir خويا. نقول لك حاجة، كبرت بيا كي قبلت تجي. لا تا خويا والله avec plaisir خويا، le plaisir pour moi خويا قسما بالله. وحنا ماذا بينا نشوفوا هكا حاجة شابه كيما هكا، l'artiste مريح يهضر à l'aise. Déjà نهضروا على صوالح، حنا نهضروا نخرجوا لي في قلبنا، باش تخرج لي في قلبك الا تكون مريح. نيشان. الا تهضر مع واحد اللي يكون قلبك مريح له، راك فاهمني. بكري كنت تدخل l'émission تقعد هكا، انا حضرت l'émission، شنو les émissions، انت l'animateur يحكم فيك، انت خايف، تحسب هو جايبك comme artiste، انت شايع وخايف، خايف منه، بصح لا، ويدير لك les pièges، ويدير لك فاتوا هاد الصوالح، صاي فاتوا. دروك جيب l'artiste، حط لي شي عندك خويا، شو ولا projet، طاف طاف منها، هذا الفنان كي داير، السلام عليكم على خير. Mais c'est ça. هذه هي. C'est ça. انا نعرف باللي مور l'émission كي تخلص الحصة هذه الناس يعاودوا يفكروا، يقولوا اكتشفنا راجل، اكتشفنا انسان. هذه هي la personne اللي راه باغي الشعب يكتشفها، هذا هو، هذه هي tout simplement. C'est صح، حابين يعرفوا شكون هذا عباس، ياكل، يقصر، هو ثاني عنده حياه، يزعف، يفرح، يبكي، ماشي c'est pas une machine à succès الفنان. C'est ça، يتحبوا encore plus كي تكتشف هذه الامور وكي تعرف بلي à quel moment il est fatigué، à quel moment فرحان، وعلاش il lâche، qu'est-ce que à quel moment يخمم يقول نحبس، ولا est-ce qu'il y a eu des doutes في حياته. يعني كي نلحقوا نعرفوا هذا الشيء، الانسان نزيد نحبوه اكثر، parce que ماهوش produit، ما يوليش produit، يولي انسان مع من نقدر نتعامل في اي وقت. C'est ça le secret normalement تاع التعامل مع الفنانين partout dans le monde، وكاين بعض الناس اللي مازال ما فهموش. ايوا الله يهدينا ويهديهم. Ça va venir ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. التبسيمه تاعك برك اللي تقعد légendaire وتقعد كبيرة وتقعد يعني كذلك في التاريخ نقدر نقول انايا، c'est الضحكة تاعك انت ومعتصم. وشحال من خطره كي نشوف ذاك الكليب نقول كاش من نهار نقول له احكي لي علاه ضحكت معاه كيما هاك وعلاه هو ضحك عليك، ونقول لك حاجة ما خليكش تروح تحكيها لي في الكليب تاع في la chanson تاع Coke Studio، enfin la chanson هذا الشيء اللي نبغيها كنت درتها انت avec un jeune اللي راهو طالع، اللي راهو جاي، اللي هو موك صايب. موك صايب. Et t'étais là وانت à un moment donné زهرت كي السبع، ومعتصم شاف فيك تاع شغل كان باغي يقول لك غير بشوية حمبو. نحكي لك علاش انا قلت لك النهار اللي رحنا نفيلمو انا كنت مريض واه وكاسي ما نقدرش نهضر. تلاقيت مع الشيخ بن زينة. الله يذكره بالخير. الله يذكره بالخير، لقيتها في la réception. هذاك ثاني فنان نبغيه بزاف، لقيتها شحال فوت معاه، شحال فوت معاه، الصوت كي داير اصاحبي. Voilà هذاك علاش قلت لك انا واحد فنان نبغيه الله غالب. هيا لقيتها قلت له ودي مانيش قادر. قال لي دوك ندبر عليك. عطاني قرنفل هكا في بورصه، قال لي prends un café ودير فيه القرنفل هكا، قال لي كي تشرب القهوة القرنفل هذاك غزة Anesthésie. نقول لك حاجه، قرنفل هكا. انا حسيت بها، حسيت يخدموا بها l'anesthésie. حسيت بها. من بعد صاي دخلنا نديروا la répétition باش نبداو نفيلموا la chanson. دروك معتصم امين دحان دوركاس كاع على بالهم بلي عباس la voix cassée، راه مبحبح، راه مبحبح، ما راهش غايب. داك شنو ندير انا، شنو ندير؟ Bon كي تبدا déjà la chanson كي تسمعها نغني غير بشوية موك صعيب. من بعد قلت انا حسيت شو واحد التخرخيش هذاك نقص لي في قرزيه غير بشوية، التخرخيش نقص. قلت انا غادي نطلق قرزيه هي اللي فيها. Déjà هما جابوني، جا امين دحان جابني على هذيك العيطه هذيك la puissance، راك فاهمني؟ هو به هذيك. دروك من ما كانش هذيك c'est dommage. دار قال لك المهم صاي نديروا la chose. كي خرجت درت هكا توخت، كي درت لقيت معتصم يتحكي يشوف فيها. تسمى شغل صاي عباس قرزين حل، هذا هو عباس حقينا. انا نطلق وش حبسك، ما كانش اللي يحبسك في هذاك ال moment parce que jusqu'au bout قعدت قلت لهم السبع راه يزهر كي السبع. En tous les cas merci beaucoup، يعطيك الصحة franchement encore une fois. بالي بلي صمت على المستمعين ديالنا، بصح راني سوبر فرحان كي ربي يخليك ربي d'avoir partagé ال plateau هذا معاك اليوم، et j'espère le faire à la télé aussi. على كل حال على جو c'est filmé، les vidéos تلقاوهم évidemment à partir de demain matin، تلقاو كاع. Interview filmée مستمعينا على يوتيوب، تقدروا تعاودوا تشوفوا et puis les secrets اللي حكاهم لنا. نزوق روحي، نزوق روحي. راك شباب، راك شباب، راك لا هكا راك ستيفي وندر، احنا باغيين عباس. Et du coup, espérons ان شاء الله qu'on fera une belle émission de télé انا وياك. Ça, je sais qu'on va le faire. على بالي بلي انا رايحين ليها هاديه. L'orchestre، l'orchestre. Bien sûr, évidemment. العيون. باينة بلي غتقتلني بالغلا، انت ما غاديش كاع تهضر معايا، قول لي صاي هضرنا، قول لي غادي غير نهضروك. كاش playback دركا، انا شو وقت playback دركا بين كرسي كاش. Merci beaucoup، يعطيك الصحه. ربي يخليك. شكرا، راني فرحان والله جيت عندكم، merci beaucoup. Et puis un message, je t'en prie، ال message للمستمعين ديالنا. استنونا ان شاء الله، وعام 2020 ان شاء الله يفوت علينا بالخير ان شاء الله، وبلادنا تقعد ورده ان شاء الله، وكاين جديد، كاين جديد، واستناونا، وربي يهنيكم ويفرح كاع الجزائر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. Merci beaucoup. هاد السيد نبغوه، هذا الراجل نبغوه، هذا الفنان نعشقوا فيه. كان معنا في هذه العشيه، كان معنا شاب عباس la famille. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة اللي سمعتونا انتم في هذه العشيه. نلقاكم ان شاء الله نهار الاربعاء الجاية مع فنانين واحد اخرين تكتشفوهم، مع موسيقى نهضروا عليها بطريقة اخرى، بالك نروحوا sur le jazz ولا بالك نعاودوا نقولوا القديم ولا نجيبوا la nouvelle génération، وعلاش لا حسني صغير، parce que هو ثاني وعدنا باش يكون معنا ويكون ضيفنا في واش l'artiste. La famille, merci لعديد دادو اللي هو ال directeur artistique تاع هذه الحصه، وهو اللي هو في البرمجة تاع الفنانين تاع هذه الحصه. La technique كان معنا فيصل في هذه العشيه، كادر صاحبي وحبيبنا وصاحبك اللي كان كادي كادي. كادي كادي plutôt، انا سمعتي غير كادي كادر، قلت كادر كادي، voilà اللي كان معاك. En tous les cas, la famille، كيما عودناكم اللي دادو وابو لحية نسلموا، oui، كريم تيريكو نسلموا عليه بزاف بزاف، يسمعنا كل عشية هو. Et bravo aussi Sky Prod، bravo طارق حشمان كذلك على الخدمة اللي راهو يديرها. Bon courage ليهم parce que الطريق ماهيش سهله، il faut s'accrocher، وحنا رانا هنا justement باش نسمعوا واش راكم ديروا ونوصلوا ال message راكم حابين نوصلوه، parce que هذه هي خدمتنا. La famille، الله يدوم هناكم، الله يدوم قصتكم. السلام عليكم.